ظلم direct معناتها. طولة. لا مقدمات لا مؤخرات ولا بالحق، خاطر تو نحن parc نتاعنا يبدا fermé، t'obliges هكا ولا هكا، معناتها parc ouvert ولا fermé ولا اللي هو ندخلوا، معناتها عندك حق في mécano و électricien ولا المهم في ال staff نتاعك عندك حق كل pilote يدخل معاه زوز من الناس. donc هنا خويا انا البارح ولا وقت البارح شمت باش نصور car متعدية في ال Routix، alors car ما تلقاش وين، ما تلقاش عبد واحد باش يتزيد، ونحن اللي نجموا ناخذوا les sécurités اللي تنجم تحكم فينا، اللي تنجم معناتها كل شيء مسكر ب les barrières، les pilotes وحده في كرهبته. donc معناتها ندخلوا من entrée واحد ونخرجوا من entrée واحد، capable باش تحكم فينا الناس الكل وتراقبنا وكل. وعباد معناتها تحكي على الكورونا والمرض مسيبه لبرا وكل، اللي نحن معناتها كما قلت لك نجموا نلعبوا وما نجم يقف شيء. في العالم الكل قاعدين يلعب، في العالم الكل قاعد، فورمولا قاعد يلعب اليوم. صحيح، فورمولا قاعد يلعب. Car park باش يصير في مصر le 6 معناتها. نهار الجمعة الجاية. نهار الجمعة الجايه. donc معناتها نحن علاش؟ الله اعلم. والجامعة اتصلت بكم قالت لكم وقتاش la reprise ولا لا؟ والله نحن نسالوا. وما فما حتى شيء. اخر مرة نكلم سي حاتم رئيس الجامعه، طلبته carrément بالتليفون، قال لي عندنا réunion معاهم. مشينا، قال لي مدام احنا مشيت، قال لي ما لقينا حد. والله اعلم، معناتها ظهر لي يلزمنا نعملوا مظاهرات وانا ما نعرفش معناتها. لا عاد كان باش تعملوا انتم مظاهرات. لا، مظاهرات سلمية معناتها بال déclaration بكل شيء، نمشيو نتلموا. من المظاهرات. هذيك تونس يا اخي، مساكن جماعة القهاوي سكروا لهم، لموا رواحهم وكلها، رجعت القهاوي وما تخدم اللي كانت سكروا لهم الجمله، فهمت؟ donc معناتها بالحق ما احنا خاطر نجموا تراقبنا، تنجم نمشيو بال اي حاجة اللي يحبوها هما ونجموا نلعبوا من غير حتى خطر معناتها. déjà حتى ال manche اللي الاولانية اللي رجعنا فيها، معناها les mesures de sécurité كل موجود.